التحرير عيال القحبة بيخزنوا ويرتاحوا. بطلوا الإعلام مالك لهم، بطلوا، ليش يرفعوهن؟ بطلوهن. ناس بيصيح بياكل بالتحرير. انا عارف معتمر.